السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بألف خير انتم وكل حبايبكم. واتمنى ان الفيديو النهارده يكون خفيف على قلبكم، وانا شاريه شويه حاجات. بس طبعا قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا هنصلي على سيدنا الحبيب، فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. جبت الطماطم النهارده اهي، عامله 30 جنيه الكيلو، مش راضيه تنزل عن كده. لا، وكان بيقول لك يعني كان في وراه في القفص كده بيقول لي ب 35 الكيلو. فالله المستعان بجد على الاسعار والحاجه دي يعني. جبت الربطتين الخضره دول ب 10 جنيه، الربطه ب 5 جنيه برده ما نزلتش ومش عايزه تنزل. فالله المستعان برده. جايبه الخيار دوت الكيلو ب 20 جنيه. طبعا انا حبيت اجيب اللي هي الكبيره ديت، بس طبعا اكتر صغير زي ما انتم شايفين كده. جايبه الكيلو ب 20 جنيه. وكان البدنجان اللي هو خد الجميل ده انا لقيت طبعا ده كان اخر شويه، قعدت انقيهم معاها. جايبه الكيلو ونص ب 10 جنيه. وجبت الكام واحده اللي ايه هما برده يعني مشكلين مشبحين كده برده. جايبه الكيلو ونص ب 10 زي ما قلت. الشطه ديت جوزي اللي جابها امبارح، معرفش الشطه على فلفل كده بصراحه، معرفش هو جابها بكام. جابها لي ايه امبارح، فقلت اوريها لكم برده. جايبه البطاطس ب 25 جنيه الكيلو، ال3 كيلو ب 75 جنيه. فالله المستعان يعني، مش عارفه هنعمل ايه يعني. ده برضو كان بدنجان جوزي جابه، ان شاء الله هخليه معاكم. طبعا الاستاذ سولي اكيد هو اللي عامل الجريمه الكبرى دي، فما تاخدوش في بالكم يعني. جايب ده برضو خد الجميل، قلت هكمل فيه. طبعا انا قايله لكم ان انا شاريه اللي زيه الكيلو ونص ب 10. وجبت البدنجان اللي هو الكبير ده اللي هو الرومي ده، جايبه الكيلو ب 5 جنيه، جايبه ال2 كيلو ب 10 جنيه. بس تقريبا دول ازيد من 2 كيلو. جبت بقى انا جايبه ده كيلو مانجا، ده كيلو ناقص سيكه، جايباه ب 30 جنيه. طبعا هي كانت بتتباع ب 35، بس علشان الكيلو ناقص سيكه كده في الميزان، فقمت ايه مديها 30، فقالت ماشي. وجبت المانجا دي برضو انا مش عارفه هي بقيتها رايحه فين يعني. كنت جايبه 2 كيلو، الكيلو برضو ال2 كيلو ب 65 جنيه، كانت بتبيعهم ب 35. انا كنت جايبه 2 كيلو والله. فبألف هنا بقى، بألف هنا وشفا للي اكل يعني. مش مشكله، ما احنا بنجيب علشان ناكل يعني، احنا بنجيب عشان ايه. وجبت البلح دوت اللي هو البلح ده، طبعا عسل وسكر زي ما بقول لكم، جربوها يعجبكم. جايبه الكيلو ب 40 جنيه، جبت الكيلو ونص ب 60 جنيه. كنت طبعا جايبه بطرمان فنسيته في السوق وزعلانه جدا عليه والله، كنت رايحه اعمل فيه البدنجان فقدر الله ما شاء فعل. دي كانت شويه الحاجات اللي انا جبتها، ما جبتش ليمون ولا جبت حاجه. الحمد لله التلاجة يعني فيها شويه حاجات، فمش مشكله. وجايبه موز، هو فين الموز؟ وجايبه موز، الموز الكيلو برضو ب 25 جنيه. اكيد هتشوفوه وانا بدخله التلاجة، وهنشوف هنكمل في الفيديو ايه. بدأت بقى طبعا نقيت الرز المصري. طبعا كل المصريين عارفين ان لازم يتنقى، مش المغلف طبعا، لا ده احنا بنبيضه كده. المهم ايه، هغسله طبعا علشان كل اللي متابعنا عارف ان انا باخد المية بتاعة الرز بنقع فيها السمك، سواء بقى سمك سواء فراخ سواء بط. يعني مية الرز لها مفعول السحر، بتضيع زفارة اي حاجة، سواء بقى سمك او اي حاجة تانية او طيور. المهم طبعا انا بغسل الرز 3-4 مرات علشان اتاكد ان هو نضيف. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وصحبه وسلم. والميه دي هحط بقى ايه فيها السمك، وهغسل الخياشيم بتاعته كويس جدا. وبعد كده ايه هسيبه شويه في ميه الرز دي، وبعد كده هشطفه تاني واغسله برده تاني تحت الميه الجاريه بقى تحت الحنفيه، علشان ايه اتاكد من نظافته كويس جدا. وطبعا هنقعه في الخلطه بتاعتي اللي انتوا عارفينها. دوت سمك بوري. بس بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، كان زبدة عسل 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 بصراحة. الأكل كان بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، كان طعمه حلو. ربنا يحل زادنا جميعا يا رب، ويرزقنا من حيث لا نحتسب، اللهم آمين يا رب العالمين. طبعا لازم الخياشيم ديت اللي هي راس السمكه بيكون فيها طينه، فانت لازم تتاكدي، او بيبقى فيها غير الطينه مثلا بيبقى فيها دم ولا كده، فبتتاكدي ان انت بتغسليه غسيل نظيف علشان اي حاجه في الراس تطلع. علشان لو انتوا لو بتحبوا الراس تاكلوا الراس بتاعه السمك، تطمنوا ان هي نظيفه وحلوه وتاكلوها ايه وانتوا مطمنين.
طبعا انا يعني ايه، الله يرحمها ماما حبيبتي، يا رب يرحمك يا امي ويغفر لك ويسامحك ويجعل مأواك الجنة يا رب مع الصديقين والنبيين والشهداء. هي اللي كانت معلماني غسل السمك ده. يعني ايه، كنت دايما اقعد ابص لها وهي بتغسل السمك، كانت بتمسك السمك سمكة سمكة وتعمل زي ما انا بعمل دلوقتي كده. فحبيبتي الله يرحمها، اتمنى ان كل اللي يشوف الفيديو يترحم على امي، الله يرحمها ويغفر لها ويسامحها يا رب. المهم بدات اعمل الشرشه او التمليحه بتاعه السمك. حطيت ليمون، حطيت شطه حمراء، حطيت فلفل اخضر لان ما كانش عندي شطه خضراء، او نسيت ان انا احط شطه خضراء. وحطيت طبعا كزبره ناشفه وكمون وملح، وضربت ده كله ايه، الحاجات الحلوه دي كلها ايه مع بعض في الخلاط. وطبعا حطيت 3 ليمونات، يعني الليمون هيضيع اي زفاره في التمليحه بتاعه السمك ويخلي طعمها ما شاء الله اللهم بارك حلو. المهم بدأت ان انا ايه اعمل الرز، وطبعا حطيت حتة زبدة وحطيت شوية زيت. وبعد كده طبعا هستنى إيه، الله اكبر وعظم والعزات والدوم لله يا رب سترك وعفك ورضاك يا كريم. إيه، هنستنى الاذان وبعدين نكمل تسجيل الفيديو. حقا وصدقا لا اله الا الله. المهم نكمل الفيديو بتاعنا. طبعا ايه، حطيت حته الزبده وعلى شويه الزيت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وبدات ان انا اقلب ايه في الرز كويس جدا. لازم الرز يتغلف بالماده الدهنيه علشان يطلعوا بقى شويه رز مفرفرين عسل قمر كده حلوين ان شاء الله. تتكيفوا كده وانتوا بتاكلوهم. ربنا يحل زادنا جميعا يا رب. إيه، طبعا انا بتاكد ومطوله فيها علشان اتاكد ان الرز اللي يعني ايه كله اتغلف بالزبده والزيت اللي انا حطاهم له. وطبعا متفقين ان الكاتل بتاعنا لازم الميه تكون بتاعته سخنه. هحط مقدار الرز ميه، وبعد كده هقفل ايه عليه واسيبه يتلدن بقى ايه مع نفسه كده. وطبعا متفقين برضو ان احنا قبل ما بنعمل اي حاجة بنسمي الله على حاجتنا علشان حاجتنا تطلع حلوة بمشيئة الرحمن. وربنا يحل ذاتكم ويجعل ايامكم كلها سعادة وهنا يا رب. وربنا يرفع الغلاء اللي احنا فيه، اللهم امين يا رب العالمين. ودايما بجد رددوا ان ربنا يكفينا شر فواجع الاقدار، وربنا يكفينا شر المستخبي، لان الايام دي صعبة بجد. ربنا المستعان وربنا يكون في عوننا جميعا. المهم طبعا ايه، انا طلعت ولعت الفرن. طبعا كان الكلام دوت المغرب، فمعلش علشان ايه ما كانش فيه اضاءة قد كده. وطبعا البطارية بتاعت وشوية البدنجانة دي كمان البطارية كانت هي منخفضة في التليفون، فالفلاش بعد كده فصل والحتة ايه كانت ضلمة، فالله المستعان يعني. بس حبيت اوريكم وانا بشوي السمك. طبعا انا اللي بشويه وبسم الله ما شاء الله اللهم بارك، كان شويه زي العسل. وطبعا كالعادة نسيت ان انا اشيل لكم القشر بتاعه عشان اعرفكم ان الشوي بتاعه 100. بس ان شاء الله بمشيئة الرحمن المرة الجاية هوريكم. المهم طبعا حطيته في التمليحة بتاعته او الشرشة بتاعته زي ما بنقول هنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وصحبه وسلم. وطبعا بصفي السمك كويس جدا من من المية دي. بدأت بقى ان انا اقشر في البدنجانة وهعمل لها. كان عندي البطرمان اللي هناك ده في دقة جاهزة عندي في الفريزر مجهزاها. طبعا كلنا عارفين الدقة، ما احناش تايهين عنها. اللي هي بقى توم وكمون وكزبرة ناشفة وشطة خضراء وشطة حمراء ونص بصلاية صغيرة كده، وبحط فلفل اسود، وبحط ايه تاني، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كده بس يعني. وطبعا كان ده غدانا، وألف حمد وألف شكر لك يا رب. ربنا يا رب يديمها نعمة ويحفظها من الزوال، اللهم أمين يا رب العالمين. بدأت بقى ان انا اغسل في المواعين. انا بصراحة يعني ما بيبقاش في مواعين قد كده، بس فجأة بلاقي المواعين يعني ولدت اتكسرت. معرفش هي بتيجي منين، بس المهم بلاقي مواعين كتيرة يعني، مع ان والله ببقى يعني طول الوقت عمالة بغسل في اي حاجة بتطلع وراي. فمش مشكلة، ربنا يدينا الصحة ونعمل اللي احنا عاوزينه يا رب. طبعا انا حبيت انزل لكم الفيديو دوت النهاردة والمشتريات بتاعة الخضار دي في الاول علشان برضو تعرفوا الاسعار. وبجد ربنا يكون في عوننا جميعا. الحاجة مش راضية تنزل، فانا مش عارفة الدنيا فيها فالحمد لله على كل حال. طبعا اعملي لك ورد وانت بتغسلي المواعين بتاعتك، ورد استغفار حوقلة زي ما انت عاوزاه. الورد اللي انت بتلاقي قلبك مرتاح فيه قوليه. يعني انا مثلا يعني في ورد بصراحة انا شفت له رؤية وعاوزة اردده دايما، وهو لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بيقولوا ان الورد دوت بيصنع المعجزات، وان الذكر ده بيصنع المعجزات عموما. اي ذكر احنا بنقوله
اكيد ربنا ان شاء الله هيثيبنا عليه، وكمان ان احنا بناخد حسنات. وبرده لا حول ولا قوة الا بالله. يعني كلمة لا حول ولا قوة إلا بالله ما بتبقاش وانت زعلانة بس، يعني المتعارف ان احنا لما نقول لا حول ولا قوة إلا بالله نبقى زعلانين او في حاجة حاصلة. لا، ما فيش الكلام ده طبعا. ده الملايكة اللي شايلين العرش ما قدروش يشيلوا العرش الا بكلمة لا حول ولا قوة الا بالله. لما نطقوها شالوا العرش. فلا حول ولا قوة الا بالله سرها مش هقول لكم على سرها، جربوها انتم بنفسكم بأعداد كبيرة، ب1000 او بأزيد على قد ما تقدروا. ابدأوا بعدد صغير الاول وبعد كده بعدد كبير، وان شاء الله يكون سهل علينا. وربنا يا رب يجعل لساننا ذاكر بذكر الله سبحانه وتعالى، وربنا سبحانه وتعالى ما يجعلناش من الغافلين يا رب. اللهم امين يا رب العالمين. بكلمكم من قلبي والله، واتمنى ان طبعا الكلام اللي بيبقى من القلب اكيد بيوصل للقلب. فالحمد لله رب العالمين. طبعا ده اللانش بوكس بتاع ميدو كنت بغسله برده، ودي الحاجات اللي كانت الكب كيك كان لسه ما غسلتهاش فغسلتها بالمره علشان بقى ايه ما اخليش اي مواعين. والفيديو النهارده كان خفيف ظريف كده، يا رب يكون خفيف على قلبكم. وطبعا انا صورت لكم الشروق كده هتتفرجوا عليه في الاخر. وطبعا غسلت الحوض بتاعي. طبعا هو الحوض مش هيفضى، دي حاجة معروفة يعني اكيد مش هيفضى، بس طبعا لازم اغسله واسيبه نضيف. فكده خلاص كده تمام. كان ده يعني خلاص كفاية كده، وقلت عشان الفيديو بس ما يطولش على حبايبي. وطبعا اتمنى منكم الدعم والتشجيع. مش هقول لكم تعملوا ايه بقى، يعني اكيد انتوا عارفين، انتوا ما انتوش تايهين، انتوا شطار جدا. واكون سعيدة جدا القناة هتكبر بيكم، وطبعا اكيد احلى متابعين واحلى اخوات ان شاء الله. اكون خفيفة على قلبكم وكلامي ما يكونش تقيل عليكم. يا رب يوصل لقلوبكم زي ما هو طالع من قلبي ليكم. واتمنى من ربنا انه يقر عينكم بولادكم ويرزقكم من حيث لا تحتسبوا، ويجعل حياتكم مليانة بالرضا والسعادة. اللهم امين يا رب العالمين. يعني اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله بقى النهارده عيد ميلاد كوكي، وانا بسجل لكم كده النهارده عيد ميلاد كوكي. ان شاء الله بمشيئة الرحمن هبقى انزل لكم بقى في الشورتس كده التورتايه بتاعتها انا اللي عاملاها، بس للاسف ما قدرتش ان انا اصور فسامحوني، بس ان شاء الله هعملها لكم تاني واصورها معاكم بمشيئة الرحمن. استودعكم الله واسيبكم في رعاية الله وحفظه، ومع الف سلامة. باي باي.